هي تعرف صدقني مش كيما تشوفهم مش كيما تشوفهم في التلفزة كيما تشوف. اي فكرة غالطة وتحط راسها في التراب هذه كل مش موجود منه الحديث هذا. سبحان الله. أرض الواقع ما تلقاش. تراه يا سيدي تراه. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. هذه تربيتكم الأولانية ظاهر. ما شاء الله ما شاء الله. يوم من أيام تولي أمك. ما يخافوش مني أنا مثلا ولا حاجة. بل هذه ثم البل اللي تعطي اللحم. أي. ثم بل لحم وحليب. هذه ناقة ربي يبارك ناقة حليب. ما شاء الله. هذه الحليب. أي. ولي بنتها وتوا هاي لقحة. ما يقولوهاش الناقة ما يقولوهاش عشرة يقولوا لقحة. لقح. باهي. سبحان الله. مش نفس التسمية مع الغلم. فرس الصغيرة يقولوا لها مهرة. بنت الناقة الصغيرة يقولوا لها بكرة. ليه اغزر وتتحنن عليه ها؟ لا حب ما شاء الله ما شاء الله. ما حضركش ربي. حنن سبحان الله. العركة الخيل والبل هذا متاع الوالد. ما الله يرحمه وينعمه يا رب. الله يرحمه وينعمه. اللهم بارك اللهم بارك. الله اسمه مسعود ها؟ اللهم بارك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم بارك ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك. بسم الله ما شاء الله. هذا متاع الوالد ها؟ بهيبته ما شاء الله ما شاء الله. ما تحسبلهاش والله تعطيها من دمك يجي نهار وتعوض لك والله العظيم خويا. فرج رايك والله كلامك صحيح. هذا القرت معناها تخليه لهم في كيف انتوا كل اللي تفضلوا العلفه من بعد انا وليد ما نقولش هي تصرف لي ولا تتكلم. ربك هو اللي يرزق. سبحان الله يا خويا كلامك درس يا جماعه. بالرسمي اول مره معناها باش نقول لكم اسمعوا وطبقوا. راهو كلام انا نحس فيه معناها من القلب للقلب هذا والله العظيم. اي الفلاحه هذه بديناها بغرام وبديناها بحب وبديناها هذا ما شاء الله الزيتون. الزيتون ما شاء الله اللهم بارك. ما شاء الله ما شاء الله. يا ربي ولك الحمد ما شاء الله. وحسب ما ريت تو انا معناها الجمل ما يمسش الزيتون. لا تربي يا وليد. سبحان الله. راهو اقسم به الرحمن. والبله ذي فيها بالنسبه لي انا علاش قلت لك ورثت على بابا نهارات هبطت كعبه قلت راي هذه والد ومكسبه يعمل كيفاش مكسبه. الناقه كي ظلك في الصحراء ظلك سايبه على فمها ما تكسبش. تولد عام من بعد عام. وكي ظلك مربوطه كي هكا ناقه رباط. تعلف تولد خلوها تعدي 22 يوم ونزيدوا سايبوا عليها الفحل تزيد تعاود تكسب. ما شاء الله ما شاء الله. يعني كل عام تولد لك لا سلم ربي ما شاء الله. يا جماعه انا قاعده تعرضني فيديوهات خونا صابر وخو حمادي في بيوع الاغنام. والله هذه نصيحه من خوكم ما تحكموا على الناس اللي ما تجيوا تشوفوا الواقع اللي هم يعيشوا فيه. راهو ماهوش غرام وبيوع وشراء. الناس اللي قاعده تشوف في صابر وتشوف في الحياه نتاعو على السوشيال ميديا في بالهم معناه يشري ويبيع على اكثر لا اقل. لكن الراجل عنده غرام حسب ما فهمت تو شفت الجمل نتاع الوالد الله يرحمه وينعمه. معناه هذا غرام متوارث يا اخوي. لا الحمد لله غرام متوارث يا جماعه. ما شاء الله. النعجه والفرس. النعجه المليحه والفرس المليحه والناقه المليحه. ما شاء الله. ورثناها منه. اللهم بارك. حاجه اخرى تمنينا انه قاعد حي وشاف الخيرات هذه وقت لا توفى خليها ارض حمراء. سبحان الله. خذا اخويا المشعل ونلمد وتدين هذا وهذا وهذا والحمد لله. اللهم لك الحمد. اللهم لك الحمد. خلصت العباد وولت ها تفرج على رزق ربي وعلى ربي ايش يعطي. كي تخدم وتتعب وتثني الركبه وليد أكيد وما تقولش تعبت. اكيد خويا اكيد لابد باذن الله ربي مع والحمد الناس لله اللي تتوكل عليه اي حاجه واللي تتقيه. الكلبه هذه الجروه تكرمها في الليل تأس عليك. سبحان الله. الهيشه هذه الجمل هذا من اقوى الوفي للراجل هو الجمل. في الليل تسيبه يأسلك على الدار كامل. سبحان الله. الجمل سبحان الله. البله ذي عش بلها خويا الدور كما الدور سيبه ما عادش تنجم. معناها انا تو لو اني دخلت لهنا ما يخليكش. سبحانك اللهم. اي غيور يغير كالرجل الحر. رمز الشهامه العروبه تشوفها على العين. سبحان الله سبحان الله. سيبنا البل يصرحوا قلت له في الليل كيفاش هذه انت تقعد وحدها قال لي حماها ربي. في الليل مشيت نلقى الجمل يدور به. سبحان الله. ما يخليش تمشي. وهذه هي الدنيا. اعطيها تعطيك. هذا هو انا شعاري في الفلاح. يا خويا ربي يبارك فيك. ان شاء الله ربي والله خلق
واخلاق وربي يجازيك كل خير. وانا عرفت عليه الصابر كيف بدا يتكلم معناها عرفت صغير انا بابا الله يرحمه كان صاحبي الله يرحمه. نعم باش نمشي للسوق نحب نمشي مع الاولاد نقول له راني يقول لي ما تشاورنيش برا شاور خوك. سبحان الله. الحمد لله الحمد لله. هاي نكمل لك رحله الغابه. يلا خويا يلا. اسمع عندي احساس اللي ضرني باش نولي حتى انا نربي لا تمنيت ان الفرصات جو بسم الله ما شاء الله. اي ونوروا لك مثلا هذه تحب تلعب عليا والفرص ما تخليهاش. ما شاء الله. شوف كيف تتحنن يا رب. ما شاء الله اللهم بارك يا رب. يعني ان شاء الله رمز الوفاء. تعرف صدقني اول مره نحس باحساس الجمل. شفتك كيفاش تنادي. انا فهمت علاش السعوديين يحبوها. فهمت تو فهمت تو. تعرف مولاها. شوف سبحانك اللهم. تعرفوا اللهم بارك يا رب. اللهم بارك يا رب. يا جماعه قولوا ما شاء الله. الله يبارك فيكم. قولوا ما شاء الله. قولوا ما شاء الله على العسول هذيا ما شاء الله.